مرحبا بكم العشران في قصة جديدة على قناة كوابيس جواد. الصوت اللي من تحت السرير. كانت عندنا واحد البلاصة في أزرو، دار قديمة، الحيطان ديالها متشقة والشراجم كيتهزوا مع الريح حتى لو مكانتش فيها نسمة. اللي سكن فيها قبلنا هرب من ليلة واحدة، ما دا معاه حتى شي حاجة، حتى الصباط نساه. بابا قال ماشي مشكل، الدار مزيانة والثمن رخيص. ما عرفش ان الرخيص غالبا كيكون فيه سر. من اول ليلة انا ما نعستش، سمعت صوت خفاش من تحت السرير، كأن شي واحد كيهضر وكيحسب انفاسك. قلت خيالات، غادي نعس ومولاها ربي. لكن في الليلة الثانية الصوت رجع، وهاد المرة كان كيهضر وكيعيط لي بسميتي. ياسين. قفزت من السرير بحال شي واحد اللي ضربني بالضوء. شعلت البوله، ما كاين والو، لكن في المراية شفت ظل واقف ورايا، طويل ماشي، لابس ملابس غريبة وعينيه كحلين بحال الفراغ. من بعد سمعت الضحكة، جمدت الدم في عروقي، وكانت المصدر ديالها من الحمام. جريت لعند بابا وقلت له كل شيء. قال لي واش غادي تصدق هاد التخربيق، سير نعس. في الليلة الثالثة ما قدرش نعس، جلست في السرير كيضرب قلبي بالزربة، وفجأة السرير بدا كيتهز من تحت كأن شي واحد كيحاول يطلع. غوت بكل جهدي. بابا جا شافني متعلق بالجدار، والسرير كان مقلوب رأسا على عقب. من بعد عرفنا من واحد الشيخ أن الدار كانت مقبرة قديمة، وأن شي جن ساكنين فيها. من يومها ما رجعناش للدار ولا حتى باش نشوفوها من بعيد، لأن اللي كيسمع الصوت من تحت السرير غالبا ما كيقدرش ينساه.